Bien, Aslema, ومرحبا بكم الناس الكل. Je vais commencer par me présenter. Donc, أنا إيمان ساسي، أستاذة إعلامية مقرية في معهد حكومي في تونس، وإن شاء الله اليوم باش نعمل لكم اون سيونس غراتويت في الانفورماتيك. به اللي يحب يتواصل معايا كيما تواصلت معايا نور، هذا الكونت فيسبوك نتاعي إيمان بن حسن. ما نعرفش انا توك حكيت مع نور اون بريفي، قلت لها على شنو تحب يكون الاكزرسيس والا الريفيزيون والا ما نعرفش شنو تحبوا نسموها بالضبط. قالت لي مدام على اللي تحب. به وليت انا اخترت باش يكون ثم باش نعمل لكم الاكزرسيس هذايا اللي هو فيه البوكل ريبيتي جوسكا اللي ما نعرفش قريتوها ولا. فيه البوكل اللي هي في البايثون تولي وايل ترو والا وايل. فيه البوكل بور اللي هي في البايثون تولي فور اي ان رينج. وفيه الكونديسيونيل سي، ستركتور كونديسيونيل سي. دونك ما نعرفش انا ماذا بيا تحلوا لي ميكرو برومييرمون نتعرف عليكم، ودوزيامون تقولوا لي فين وصلتوا في البروغرام ولا شنو قريتوا، باش انا على الاقل خاطر فما فرق بين واحد قرا حاجه وداخل توا باش يعمل عليها ريفيزيون وبين واحد ما قراهيش جمله. دونك انا نولي جيكسبليك توت لا نوسيون. باهي تفضل لكم الكلمه. مادام نحن مازلنا ما قريناش لي بوك. باهي سامحني تقدم لي روحك مثالش. انا نور مادام. انت نور. باهي نور انت وين تقرا؟ حتى انا ما نعرفش الليسي بالضبط، اعطيني حتى الولايه. نابل. تقرا في ولايه نابل. دونك ما قريتوش البور، قريتوش السي يا نور. سي سي الوغ سينون. اي لي قريناهم هذوك مادام اصلا احنا عرفت بروفيتنا ديما براسك ديما غايبه والكل ماناش قاعدين نفهموا بالكدا. نور مش عارفين، ما نحكوش على الاشخاص. باهي خاطر هي فيديو اونغيستري، فهمتني؟ ما نحكوش على الاشخاص. قل لي انت قلت معناها قريتوا انتم الكونديسيونيل هكا ولا؟ خاطر لحظه برك باش ناخذكم بالواحد. علاش قلت لكم كيما قلت لكم باش نفهم شنو هي النوسيون اللي قارينا اللي بنعمل عليها ريفيزيون، وتبدا النوسيون ماكمش قارينها نولي نفهمها. دونك بالنسبه للنور قارين الكونديسيونيل تري بيان، ماكمش قارين البور وريبيتي هكا ولا؟ تري بيان. هذه نور تفضل الكلمه اللي من بعد. نحن قارينها الكونديسيونيل. سامحني شنو اسمك؟ شيماء. وين تقرا؟ في انا ولايه مستير. دونك قارين الكونديسيونيل مش قارين البوك تري بيان. باهي اللي بعده. مادام انا سباعي في مقروين وقارين الالغوريثم والبايثون وكها. اي معناه ما قريتوش قريتوا الالغوريثم وبايثون. هو توا احنا اسمك سامحني سباعي في هبه. بالنسبه يا هبه راهو احنا كنا نقريو الالغوريثم وكنا نقريو البايثون، اما شنو ما لي نوسيون. مثلا قريتوش اللير والاكرير؟ اي. قريتوش الاليا؟ لا. قريتوش السي؟ لا. قريتوش الريبيتي؟ لا. قريتوش البور؟ لا. باهي اما قريتوا الالغوريثم. معناها انت ديجا نورمالمون كي تعرف اللير والاكرير دونك قريت الالغوريثم. اييه. باهي وتعرفش عمرك سمعت كلمه انبوت؟ اي وبرينت. اي. دونك انتم قارين جوست الباز نتاع الالغوريثميك بالنسبه للبروغرام تاع الدوزيام اني. باهي اللي من بعده يتفضل. تفضل كهو. شكون مازال بالكش عنده مشكله في الميكرو؟ به نحترم العبيد اللي ما تحبش تتكلم. مدام وي تفضل اسلام. اي احنا مادام وصلنا في الالغوريثم الكونديسيون والكونديسيونيل. باهي خلينا نتفاهموا على حاجه. ساعه قبل كل شيء لازمنا نتعلموا اللونغاج، نحكيو اللونغاج انفورماتيك. تقول لي وصلنا الالغوريثم، راكم انتم الكلكم قريتوا الالغوريثم بغض النظر عن انكم قريتوا الكونديسيونيل والا الريبيتي والا البور، كلكم قاعدين تقراوا في الالغوريثم وكلكم عملتوا نورمالمون بروغراماسيون اون بايثون. بقى الالغوريثميك فيه بلوزيور نوسيون. اش معناه فيه بلوزيور نوسيون؟ فيه ستركتور سامبل. ستركتور سامبل هما اللير
الاكريغ والافكتاسيون كيما نقولوا احنا مثلا اس reçoit a plus b بيات نبدا من الاول ميساج. دونك انا لي زيكزرسيس باش نخدمهم مع الوورد من بعد جو في بارطاجي الدوكيومون وورد هذا مع نور ونور تبعثه لكم. هات نبدا من الاول. جو في بارطاجي مون ايكران. شوفوا في l'écran partagé. Oui, madame. Maintenant, je vais écrire un algorithme qui permet de saisir deux entiers A et B, puis calculer et afficher leur somme. أنا لهنا je vais saisir معناها عندي des données à entrer نقولوا saisir وإلا lecture وإلا entrer معناها هذوما الكل 3 synonymes دونك نقول saisir وإلا تنجم تكبر لنا شوية في الإكران خاطر إيه باين. الله يبارك تفضل ماشي هكا سافا Oui. très bien donc نقول saisir entrer وإلا lire كلهم 3 synonymes. Donc, لهني وقت اللي نقول saisir deux entiers A et B معناها في الالغوريثم اللي انتم الكل قلتوا لي قرينا الالغوريثم دونك في الالغوريثم écrire نحل بارونتيز دوبل كود écrire مثلا انا عندي deux entiers A et B دونك نحط مثلا A égale ومعاها lire A. كي نقول saisir deux entiers A et B نعمل écrire باش الميساج هذا يخرج لي A égale ونعمل الليكتور نتاع ال A. هذوما سو سون دي لهنا A et B سون دي دوني دونك نقول أنا saisir deux entiers A et B معناها A et B نسميهم سون دي دوني. أنا جو في saisir deux entiers دونك عندي écrire A égale وعندي écrire B égale lire B. من بعد باش نحسب السوم. اش معناها باش نحسب السوم؟ معناها باش ناخذ الأ مع الأ مع البي وباش نخبيها. فين باش نخبيها؟ باش نخبيها دون اون اوتر فاريابل اون تروازيام فاريابل. اش معناها الفاريابل؟ لهنا أ اي بي يتسميو دي دوني وإنا نسميهم زادا دي فاريابل سون دي فاريابل. معناها أنا من بعد وإلا زادا فيهم زادا ساعات نسميهم دي زوبجي سون دي زوبجي. اش معناها دي فاريابل؟ صحيت خاطر من بعد تري بيان باش نحطوهم في التي دي يو. شنو هو التي دي يو؟ سي لو تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي الاختصار نتاع تي دي او. معناها انا هوني نخبي ا اي بي سون دي فاريابل. علاش سميتهم دي فاريابل؟ على خاطر كي انا باش نجي نتستي البروغرام نتاعي نوريكم بعد كيفاش تعملوا تيست في بايثون. نجم باغ اكزومبل تحط من الاول ا فيها 5 بي فيها 7 واحد اخر يحط ا فيها 2 بي فيها 3 واحد اخر يحط ا فيها 17 بي فيها 20. معناها لا فالور فاري سولون لوتيليزاتور حسب المستعمل كيفاش يحب يتست البروغرام نتاعو. من بعد انا كيفاش نجمع ا مع بي باش نخبيهم لازمني نخبيهم في اون اوتر فاريابل مثلا نسميها اس. علاش يقول نسميها اس؟ باش نسميها حتى ايغريك زيد دي. اما احنا نقولوا نسميو اس على خاطر سوم جاي من كلمه سوم. يعني احنا ماذا بينا ديما كي نختاروا اس ام دي فاريابل ماذا بينا نختاروا اس ام دي فاريابل سينيفيكاتيف بلوت اس ام دي فاريابل سينيفيكاتيف. علاش؟ باش تبدا مفهومه حتى لك انت حتى للكوريكتور نهار اخر حتى في الباك تحط له انت اس ريسوا ا بلس بي خلينا تحطوا ايغريك ريسوا ا بلس بي. دونك اس ريسوا ا بلس بي. اون فوا حسبتها انا هذه الاس ريسوا ا بلس بي ماذا بيا نعملها افيشاج خاطر انا كي نحسب الأ مع البي ماذا بيا نشوف الريزولتا قداش. دونك الافيشاج يجي بالاكريغ. اكريغ اس ايغال هذيك الميساج اللي باش يخرج لي والا تنجم تحط سوم ايغال هذيك الميساج هذا ما يقلقش فيرغول اس. كيما هنا حطيت ا ايغال كنت نجم نحط مثلا دوني ا. الميساج هذا انتم تتحكموا فيه. هذا يسمى الغوريثم. الغوريثم هي سيكونس اوردوني دانستركسيون حاجه منظمه
كيما انت مثلا تقول لي الالغوريثم، مثلا الالغوريثم دو تا جورني كوتيديان، تقوم الصباح تشوف البورتابل، تمشي للسال دو، تفطر، تلبس حوايجك وتخرج. هذا سي ان الغوريثم، سي ان انسامبل اوردوني دانستركسيون. بطبيعه الحال فما حاجات لي زالغوريثم تاع لا جورني كوتيديان تختلف من عبد لعبد. مثلا تنجم واحد يقوم يمشي للسال دو، بعد يمشي يفطر، وبعد يمشي يلبس حوايجه، والاخر يمشي يلبس حوايجه وبعد يفطر، وبعد يمشي للسال دو سو ديزون. دونك هي كل واحد عنده اون سيكونس اوردوني، اما الزوج لوجيك. هذا يجرنا باش نقولوا اللي راهو ساعات كي نعطيو ان اكزرسيس راهو نجمو نلقاو بليزيور سوليسيون. باهي نجيو لهنا نعطيو نون للالغوريثم تاعنا، مثلا نون 100، نحط هوني ديبي ونحط هوني فان، ونعمل من بعد التي دي يو. شنو هو التي دي يو اللي حكيت عليه انا بكري؟ سي لو تابلو دو ديكلاراسيون دوبجي لوبو. نحط فيه دونك انسيرسيون تابلو باش نحط فيه لي زوبجي اللي انا استعملتهم. دونك هوني عندي اوبجي وعندي هوني تيب. دونك اوبجي عندنا الأ، استعملت الأ، استعملت البي، واستعملت الاس، وكلهم دو تيب انتي. مادام اوبليجي باش تعمل التابلو. اي كل الجوريثم تعمل له التي دي يو نتاعو، تخدم الجوريثم تعمل له التي دي يو نتاعو. مادام والرول ما نعملوش الرول فما اساتذه يعملوا، فما اساتذه لا، خاطر هو انتم ما نعرفش في بالكم ولا البروجرام تاع الانفورماتيك قاعد يتبدل. هذيك علاش انا حكيت مع نور قلت لها شوفوا شنو يحبوا يقرا. مثلا توا انا تلامذتي مثلا قريتهم لي ستراكتور سامبل اللي هما الاكرير واللير والافيكتاسيون، وبديت لهم وقريتهم الكونديسيونيل، وبديت لهم شويه في الريبيتي جوسكا. بروف اخر ينجم يكون قرا البور وقرا الكونديسيونيل وما قراش ريبيتي جوسكا، والكل صحاح، مش بروف مؤخر وبروف مقدم، فما كل واحد سا ميثودولوجي. بيسكو الامور هو البروغرام هذا نتاع السيمسيونس ظهر عمليو الجديد، يعني بيسكو الامور ما ركحتش كوم الفو. فما اسئله تقري بالتابل رول، وفما اسئله تقري من غير رول. باهي مادام في الفان مش نورمالمون نكتبو زادا سوم. شتكتب سامحني في الفان فان سوم زادا ما يقلقش. فما شكون يكتب، فما اجي نقول لك، فما شكون يحط نون سوم يكتب هنا ديبي وفان، فما شكون يحط ديبي سوم ويحط فان سوم، فما شكون هذوما اصلا يرقمهم 0 1 2 3. لا اي هذوما كلهم راني قلت لك سا ديبون كل بروف كيفاش يقري، الفايده اللي في الوسط هذا يبدا صحيح. فهمتني؟ هذايا ما نختلفوش فيه. باهي شكون عنده سؤال فيما يخص هذايا؟ معناها كيما تقول انت، كيما تقولوا انتم، معناها ليكزيرسيس نبداو نقريو بيه اون فيت. دونك شكون ما فهمش معناها اكرير، فما شكون ما فهمش معناها لير، شكون ما فهمش معناها تديو. معناها اي سؤال تفضلوا. فهمتها. بل شكون عنده سؤال؟ سينو نخدموا بايثون هذايا باش نشوفوا كيفاش يخدم. نحن مادام الكلاس الأكثرية معناتها خاطر عندنا الدفوار عندنا على معناتها الأكثرية على البيتون. ديما اجي نقول لك نرجع لك، راهو هاني قلت لك مثلا ريت كي قال لكم هو بيتون مثلا ولا كيما نقولوا احنا انا مثلا واعوذ بالله من كلمه انا بدي راني تلمذتي عديت لهم الجوريثميك وعديت لهم بايثون. فهمتني؟ معناها لهنا سا ديبون كيفاش كل بروف البروسيد. اي فهمتني؟ باهي نمشيو للتوني. ما عرفتش توا ليديتور اللي انا نستعملو توني، ما عرفتش انتم شنو تستعملوا. داكشي المو، فما توني، كل بروف شنو يستعمل. انا مثلا نستعمل هذايا اهو توني، سي ان اديتور بايثون. فما شكون يستعمل المو، فما شكون يستعمل بيشارم، كل استاذ وشنو الاديتور يستعمل، كلهم دي اديتور نتاع بايثون. واش يستعملوا؟ المو كلهم صحاح، كلهم دي اديتور بايثون. باهي نبدا توا. خليني نعمل هكا. فوالا دونك هذايا بايثون توني وهذايا الالغوريثم تاعي. باهي عندي لهنا اكرير دوني ا ايكال ليغ ا. اش تولي في البايثون؟ تولي ا ايكال انبوت
input دوني ا ولا ا ايجال. لهنا الميساج كل حد شنو يحب يكتب ما يقلقش. بي ايجال input دوني بي مثلا بي ايجال والا دوني بي. مادام input ولا كي تبدا اونتي وفلوت كي تبدا ريال. هذه اون بون كيستيون، خليها اون اتونت اون ستاند باي ونرجع لك. باهي باهي. من بعد اس غوسوا ا بلس بي تولي في البايثون الغوسوا تولي ايجال. دونك اس ايجال ا بلس بي. دونك الاكرير مع اللير تولي انبوت. الاكرير مع اللير تولي انبوت. الغوسوا هذه اس غوسوا نقولوا هذه ما نقولوش اس فلاش، نقولوا اس غوسوا. اس غوسوا ا بلس بي. باهي. والاكرير وحدها تولي برينت. برينت اس ايجال فيرجول اس. واضح؟ باهي. je vais enregistrer. Je vais tester. Donner A باش نعطيه 5. Donner B باش نعطيه 7. S égale S égale 57. تفاعلوا معايا امان يا جماعه باش نجموا تكون السيونس تستفادوا منها للماكسيموم. مقع 7. نعم. هو عليك كتب 57. فوالا كتب 57. باهي. علاش كتب 57؟ احنا نستناو فيه باش يخرج لنا قد ايه؟ 5 مع 7. قداش؟ 12. 12. باهي. تري بيان. نجي لهنا باش نعمل برينت تايب ا باش نشوف شنو هي التيب نتاع الا. ونجي لهنا نعمل برينت تايب بي. نعاود نتستي نكتب لهنا 5. اش خرج لي كلاس؟ ماهيش واضحه راهي مدام. باهي تنكبر دقيقه برك. ما خاطر انت بتتر على التليفون حاول تكبر شويه تزومي شويه. ايه هاني ايه كلاس شنو؟ وضحتش هكا شوي؟ امريكا. ايه الوغ دوني ا 5 كلاس شنو؟ اس تي ار. اش معناها اس تي ار؟ معناها مادام يبدا يجذر شين دي كاركتير. حيت شين دو كاركتير. باش نزيد هنا كومونتير. كومونتير اش معناها كومونتير؟ تعرفوا اش معناها كومونتير؟ لا. كومونتير معناها حاجه باش نعلقوا معناها احنا كبشر نجموا نقراوها، اما بالنسبه للبايثون عباره مش موجوده كي بها كي بلاش. باش نحط هنا ا دو تيب شنو قلنا؟ شين دو كاركتير. فوالا. نزيد نقدم دوني بي. بي مثلا باش نحط 7. كلاس شنو؟ شين كاركتير. دونك بي لهنا دو تيب نحطها كومونتير. بي دو تيب شنو؟ شين دي كاركتير. شين دو كاركتير. باهي. دونك نرجع لهنا للوورد. معناها انا كي نعمل 7 مع 5 يساوي قداش؟ 57. على خاطر ريت لهنا ريتم لي جيمي هذوما معناها اس تي. صحيت. كي نكتبوا في الالغوريثميك هوني على الورقه هوني في التوني كي نحط لك انا دوني هاك 5 ما تفرقهيش اونتي والا شين دو كاركتير.
بار كونتر كي نكتبوا بالورقه والستيلو باش نفرقوا ما بين شين دو كاركتير و انتي، كي يبدا شين دو كاركتير نزيدوه بيمي. تري بيان. اما في تونير انا ما نفرقوش، اللهم كان كي نعملوا برينت تايب ا برينت تايب بي كيف نعمل. بالنسبه هنا نتسميو عملنا كونكاتيناسيون. باهي جوست غادي نسجل باش المعلومه الفكره هذه بلوتو والا المعلومه هذه فهمتوها؟ لا مادام كونكسيون ورجعت. مادام ما فهمتش ايش تقصد معناتها بالشين دو كاركتير. l'ensemble Z des entiers relatifs هكا وليت. هو عندنا احنا في الالغوريثميك تيب انتي. مثلا اعطيوني دي اكزامبل. 8 الا 5 1 من مثلا هذايا 12365 هذايا كل تيب انتي لونسومبل زد. واضح؟ باهي. وعندنا زاده في المات لونسومبل ار اللي هو التيب ريال. مثلا 7.2 5.78 12.31 ainsi de suite. باهي. دونك احنا في الانفورماتيك ش عندنا تيب انتي وعندنا تيب غير. دخلي في التيب انتي والتيب غير عندنا التيب شين دو كاركتير. مثلا كلمة انفورماتيك، مثلا كلمة مثلا 1 2 3. بالله اللي بحذا تلفزة ولا حاجة يبعد شوية خاطر الصوت مقلقني من فضلكم. دونك انفورماتيك 1 2 3 مثلا 1 بوان دانتيروغاسيون ولا حتى السيمبول هذاك ما يقلقش. هذه زادت تسمى شين دو كاركتير، معناها اي كومبينيزون دو كاركتير. قولي انت به يا جماعه تسمعوا فيا؟ وي. دونك 10 مينوت باش يتقص اللين، دونك نعاودوا ندخلوا على نفس اللين. باهي اوكي باهي. فوالا. دونك تقولي انا دونك هذه لو تيب شين دو كاركتير. شمعناها تيب دو شين دو كاركتير؟ معناها ان انسامبل دو كاركتير. تقولي انت شمعناها كاركتير؟ هاو تيب كاركتير. مثلا عندنا مثلا الواحد هك تكتب بالطريقه هذه، نحكي الجوريثميكمون خاطر معاود راهو في البايثون باش تكتب 5 هكا ماكش باش تفيق اللي هي انتي والا شين. واضح؟ بار كونتر هوني مثلا كي تحب تعمل مثلا هوني اس غوسوا، ناخذ ان اوتر اكزامبل. باغ اكزامبل نحلو هذا مثلا تحط اس ايجال 7 بلس 5، تقول له لهنا برينت اس، وتجي لهنا تقول له مثلا بي غوسوا 7 بلس 5، وتحط لهنا برينت بي برينت بي. S égale virgule S B égale virgule B. هوني باش نسميها تيست. في الاكزامبل الاول قداش تخرج لنا؟ 12. في الاكزامبل الثاني قداش تخرج لنا؟ 75.
فهمتوا الفرق بيناتهم؟ فهمت. باهي، كي تقرا انت توا لهنا دوني ونحط 5. اسكو تعرفها انتي والا شين؟ معناها حبيت نقول كي تبدا شين دو كاركتير ما تحطش 5 هكا. ها واش حبيت نقول، كي انت تعرف اللي مثلا دو تيب شين دو كاركتير ما تحطش 5 بالطريقه هذه، تكتبها 5 هكا. في السيزي دي دوني ما تحطوش دي الجيومي ما تحطوهمش. فهمتوا ولا ايه؟ على خاطر انت لهنا كي تقول مثلا دوني وتحط له هكا جيومي 5 جيومي، حتى كي تحطهم ياخذهم الكل، راه مش ياخذ ال5 هكا هاو. معناها بالنسبه اللي هو الشين دو كاركتير هذه فيها جيومي و5 وجيومي. واضح؟ معناها بالنسبه للبايثون فما فرق، مش حتى في البايثون، حتى حتى في الالغوريثميك فما فرق ما بين ال5 هذه هذيك دوني وما بين ال5 هذه. شوش باش يخرج لكم لهنا؟ ليش خرج لكم 5 كود 5 كود، وكي تحطوا 5 هك 5 شوش يخرج لكم 55. وال5 هكا مثلا كود 5 هكا وكود 5. فوالا، فهمتوا الفكره ولا ايه؟ وي مدام. خير بيان. باهي، نعاود نرجع. دونك الكاركتير هنا مثلا عندنا الان هذه، عندنا مثلا الأ، عندنا مثلا البوان، هذوما الكل تسميو دي كاركتير. بقى التيب كاركتير ماهوش موجود في البايثون، سامحني، لو تيب كاركتير مش موجود في البايثون. في البايثون عندنا التيب استير اللي هو يلمهم الزوز، الكاركتير والشين دو كاركتير. معناها انتوما بكري نجي انا نتستي لهنا هكا هذا، نحط هوني 5. ال5 لهنا دو كل تيب؟ اونتي. لا عاد، ما انا قبيلك عملنا برينت تيب. هاي كي نعملوا برينت تيب وين هي؟ استنى لحظه بركه. برينت تيب 5 يخرج لي كلاس استير. دو تيب شين دو كاركتير. دو تيب شين دو كاركتير في البايثون. اما كان جينا نخدموا في الالغوريثميك تولي دو تيب. شوف هذه التيب شين دو كاركتير هو ان انسامبل دو كاركتير. وذي كاركتير هذا كاركتير واحد. احنا في البايثون عندنا استير. استير ايش معناها؟ معناها سترينج. سترينج معناها ايش؟ معناها سترينج معناها شين دو كاركتير. في الالغوريثميك نفرقوا ما بين الشين دو كاركتير وما بين الكاركتير. واضح؟ واضح. في البايثون ما نفرقوش. في البايثون كيما التيب كاركتير كيما التيب شين دو كاركتير، الزوز التيب نتاعهم سترينج STL. كي نعاود نرجع لهنا نقول انا مثلا نعاود دوني نحط 5. ال5 هذه كان جيت نخدمها الجوريثميكمون، ال5 هذه باش نحسبها كاركتير ولا شين دو كاركتير؟ كاركتير. وهذه الكود 5 كود كاركتير ولا شين دو كاركتير؟ شين دو كاركتير. خاطر 3 قداش فيهم الكاركتير البي لهنا؟ قداش فيهم الكاركتير البي؟ 3 فيه. اما في البايثون الزوز STL. فهمتك. معناها هذه فيها ان سول كاركتير، هذه فيها 3 كاركتير. هذا لهنا إن كان هذه 5 هذه كاركتير، هذه شين دو كاركتير. اما الزوز في البايثون STL. وبطبيعة الحال لهنا كان نجي انا لهنا نزيد نقدم معكم شوي. الزيد ماهيش انكلو دون ار.
اش معناها زد انكلي دون ار؟ اسكو 8 مش هي بيدها 8.0 دونك زد انكلي دون ار هكا ولا؟ معناها tout entier est un réel. هذه ما متفقين فيها الجملة هذه ولا؟ إيه. ولهنا tout caractère نجمو نحسبوه une chaîne de caractères. واضح؟ واضح. باهي نقدمو تو وصلنا ذكري. دونك فهمتوا؟ دونك لهنا نرجع للتوني. انا هوني الانت دونك الان لهنا دو كيل تيب؟ انت ليه عاد؟ شين دو كاركتير. فوالا. والبي دو كيل تيب؟ شين دو كاركتير. هذاك علاش كي نحط 5 و7 تعمل لي كونكاتيناسيون وتخرج لي قديه؟ 57. توا انا ما نحبش تخرج لي 57، نحبها تخرج لي قديه؟ 12. انا الان والبي دو كيل تيب؟ اونتي. هذاك علاش لازمني نمشي للتوني ونزيد انت. انت لازمني نزيد انت لهنا وانت لهنا. توا كي نحط 5 ونحط هاكا خرجت لي كلاس شنو لهنا؟ كلاس انت. ريتها دونك لهنا الان وليت دو تيب شنيا؟ اونتي. والبي لهنا ولات دو تيب شنيا؟ اونتي. دونك كي نعمل تخرج لي دوني بي سيت تخرج لي لهنا اس ايكال 12. نجمش نعمل حاجه من النوع هذا. لهنا كي تبدا 5 اونتر كود دو كيل تيب؟ تيب شين دو كاركتير. باهي يقبلها ولا ما يقبلهاش؟ ما يقبلها. هاكا خرج لي ايرور. ريت كي خرج لي غلطه اش قال لي؟ قال لي انفاليد من الاول حطينا انتي. نعم فوالا. ولهنا قلنا 5 اونتر دو كود دو تيب شين دو كاركتير. معناها انا لهنا يلزمني نحط دي زونتي 8 3 هاكا عطاتني 11. كان جيت انا قلت ريال ما به. شوفوا في توني سي بون لو بارتاج. اي مدام. به دونك نرجع لهنا قلنا دونك الأ دو كيل تيب؟ اونتي. والبي دو كيل تيب؟ كيف اونتي. تري بيان. فرضا انا توا قلت نحب جو في سيزير دو غيال ا اي بي. دو غيال ا اي بي. نجي لهنا نتستي جو تيست والغيال مثلا نكتب 8.5. يقبلها ولا ما يقبلهاش؟ خاطر قلنا اونتي مدام. هاكا قال هاكا ما قبلهاش. دونك شي لازمني نبدل هنا الانت نبدل فلوت نقصد بها ريال الغيال. دونك هوني كي نعمل جو تيست دوني نعطيه 8.5 خرج لي لهنا كلاس فلو. دونك الان لهنا تولي دو تيب ريال. باهي مادام اوبليجي علينا نكتبوها هذيك. شنو انا هذه الجري؟ لا هذه الجري سي كون ابل ان كومونتير. كومونتير معناها جوست ليك انت بور اكسبليكاسيون. داكور. فهمتني؟ مثلا انا باش نبعث انت كي تحل الفيديو ولا نبعث لك الفيشي باغ اكزومبل كي تقرا انت برينت تايب ا تقول زعما هذه برينت تايب ا شنو تعمل؟
تلقى هذه الاكسبليكاسيون تاعها، خاطر انا كي نحي لهنا الهاشتاج هكا يولي يحسبها يقولش عليها تبع البروغرام. كي انا نعمل اكزيكوتي يخرج لي الايرور، يقول لي شنو هي هذه دو تيب ريال اللي انت حاطتها. فهمتني؟ دونك انا نولي نحطها كومونتير. باهي لهنا بي فلوت، دونك بي دو تيب ريال. نعاود جو تيست، نحط مثلا 8.2 هاكا قال لي كلاس فلوت. كان نحط 9 يقبلها ولا ما يقبلهاش؟ ما يقبلهاش. علاش؟ ونحن اش قلنا بكري؟ قلنا تو اونتي ايتان. اش قلنا بكري؟ لازم تكون فوالا يقبلها هاكا يتعداها يقبلها، خاطر احنا قلنا تو اونتي ايتان ريال، معناها هوني بالبرا نجم يعمل كونفيرسيون من لونتي للغير، يحطها يحسبها يحطها في مخه 9.0. فهمتني؟ باهي الوغ شكون عنده سؤال على الاكزرسيس اللي كنا نحكيو فيه توا؟ هذا معناها كيما نقولوا احنا اكزرسيس نتاع ريفيزيون دو سيغتين نوسيون. صافا نتعداو من الاكزرسيس اللي انا سوبوزي بكري باش نصلحوه. نعم دونك écrire un algorithme qui permet de saisir un entier n strictement positif. اش معناه ستريكتومون بوزيتيف؟ معناه سوبيريور ا زيرو، معناه كي نعطيه الا 5 يقبلها ولا ما يقبلهاش، وكي نعطيه الا 8 يقبلها، وكي نعطيه 0 ما يقبلهاش. صحيت، وكي نعطيه 7 يقبلها. باهي puis vérifier s'il est parfait. اش معناه un nombre parfait؟ Un nombre est dit parfait s'il est égal à la somme de ses diviseurs sauf lui-même. اش معناه؟ انا كان ناخذ 6 باغ اكزومبل، شنو هما لي ديفيزور نتاع 6؟ 2 و 3. لا نبداو من الاول 1 2 3 و 6. باهي وكي ناخذوا احنا نعملوا السوم نتاع لي ديفيزور نتاع 6 sauf lui-même، معناها تنحي 6 ونحسبوا الباقي. 1 مع 2 مع 3 يساوي قديه؟ 6. دونك 6 اي بارفي. فهمتوا الفكره ولا ما فهمتوهاش؟ معناها انا كان ناخذ ان اوتر اكزومبل توا باغ اكزومبل مثلا عندنا n ايكال 10. لحظه هاني باش نكبر في طيب n égale 12 مثلا. شوفوا في الاكران سافا؟ ايوه. شنو هما لي ديفيزور نتاع 12؟ لي ديفيزور دو 12 سون، دونك نبداو عندنا ال 1 من بعد 2 من بعد 2 بعد 3 6 اي 6 12. كي نجمع 1 مع 2 مع 3 مع 4 مع 6 قداش نلقى؟ 3 و 3 6 6 نلقى 16. Est-ce que 16 égale 12؟ Non. فو. معناش نو احنا في الالغوريثميك في الانفورماتيك نقولوا فو. وباش عندنا هنا ناخذ اني نحل القوس الصغير عندنا سكون ابيل لو تيب بوليان. شنو هو التيب بوليان؟ هو اللي ياخذ لي فالور فري او فو. هذا عندنا احنا التيب بوليان ياخذ لي فالور فري فو. معناها انا كي نقول اسكو 16 ايكال 12 ما تقولوليش نو، تقولوا لي فو. دونك اسكو 12 اي بارفي؟ Non. Faux. 12 n'est pas parfait. صحيح 12 n'est pas parfait. دونك فهمتوا واش معناها بارفي ولا ما فهمتوش؟ اي فهمت. تري بيان. باش نبداو توا نخدموا الاكزرسيس من الاول. Écrire un algorithme qui permet de saisir un entier n strictement positif. باش نبداو الساعه دونك نحط هنا non parfait. اسم نتاع الاكزرسيس début
كيفاش نعمل سيزين تاع ان انتي ان مهما كان انتي ان؟ مانيش نحكي على ستريكتومون بوزيتيف. إكرير. صحيح. اكرير شنو؟ إكرير تابي ان انتي مثلا. اكرير شنو سامحني؟ تابي ان ايجال، والا تابي ان والا دوني ان. الميساج هذا ما يقلقش. اي واش عندي من بعد؟ لير ان. صحيح، لير ان. بقى انا كان نخدم بالطريقه هذه نكتفي باكرير ان ايجال لير ان، نولي حتى كي نعطيه الا 5 يقبلها لي، صحيح ولا لا؟ نعطيه 0 يقبلها لي، صحيح ولا لا؟ اما نحن ستريكتومون احنا نحبوها كيفاش الان؟ انتي ستريكتومون. صحيح، ما يكفيش انها تكون بوزيتيف. صحيح، نحبها ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي اون كونديسيون، يعني هذه انا ستريكتومون بوزيتيف. دونك نحط هنا عندي اللوطه كما تقول انت باغ اكزومبل مون تابلو لوطه. دونك عندي ان ستريكتومون بوزيتيف، دونك هذه تسمى ما كونديسيون. تبعوني اللي يحتاج باش نعطي ان بتيت اكزومبل باش نفهمكم الستركتور اللي باش نستعملوها بور سيزير لونتي ان، خاطر هذايا ما تكفيش. فرضا انتوما اون فا دير 4 في العائله، دونك لو بابا لا مامون اون في اي ان غارسون. وكل واحد فيكم كي يخرج من الدار عنده طريقته في تسكير البيت. مثلا اون فا دير اللي لو بابا كي يخرج يسكر الباب ديريكت، لا مامون كي تخرج تسكر الباب بدوره، معناتها تجبد الباب وتدور المفتاح مره. لا في كي تخرج تدور المفتاح مرتين، ولو غارسون كي يخرج يدور المفتاح 3 مرات. واضحه الفكره؟ انت روحت من الليسي، ما تعرفش شكون اخر واحد خرج، المعلومه هذه انت تجهلها. دونك انت كي باش تحل الباب اسكو تعرف قداش من مره باش تدور المفتاح؟ نو tu ne sais pas le nombre de répétitions. donc لهنا nombre de répétitions est inconnu. لهنا كي نقول ريبيتيسيون معناها التكرار، خاطر انت عندك تدويره نتاع مفتاح باش تكررها، ما تعرفش قداش من مره باش تكررها تدويره المفتاح. دونك لو نومبر دو ريبيتيسيون ايت انكونو. انت شنو باش تعمل؟ باش تحط المفتاح وباش تقعد تدور هكا ولي. اما ان سيغتان طون شنو باش يصير؟ تحل الباب. وقتاش معناها وقت اللي تحل الباب انت اش معناها وقفت على تدوير المفتاح هكا ولا فوالا. دونك انت ان سيغتان طون باش توقف على تدوير المفتاح خاطر الباب تحل. دونك عندك اون كونديسيون دري اللي هي في الحاله نتاعنا حلينا الباب. دا كونديسيون دري هي انه الباب تحل. بعد مره، بعد 2، بعد 3، انت النمبر هذه اللي انكونو دافونس وكمعلومه ما عندك ما تعمل بها من بعد. باش تقول لي انت مثلا حليت الباب في مرتين، اوكي انت حليت الباب في مرتين، اما انت المعلومه هذه تجهلها من الاول. دونك شنو عملت انت؟ tu as répété، قعدت تدور في المفتاح جوسكا الباب تحل. واضحه الفكره ولا مش واضحه؟ اي مدام. شكون ما فهمش نعاود؟ اي مدام. دونك لهنا اون فا اوتيليزي بالنسبه للسيزي نتاع الان اللي انا حاجتي بها ستريكتومون بوزيتيف. هذا كومونتير، هو الكومونتير مش موجود في الالغوريثميك، انا جوست من بعد باش كي تقرا الالغوريثميك تفهموا اني اللي تابع الالغوريثم ولين ليكسبليكاسيون. دونك جو في اوتيليزي لا ستركتور ريبيتيتيف خاطر انا عندي حاجه قاعده نعملها في الريبيتيسيون، وان نقولوا زاده ايتيراتيف خاطر عندي ايتيراسيون à condition d'arrêt. بمعنى باش تقعد تعاود الحاجه حتى لين تخلط الكونديسيون اللي
tu vas arrêter. كي تقول لي انت répéter ندور المفتاح حتى يتحل الباب répéter tourner la clé jusqu'à la porte s'ouvre. La porte s'ouvre هي ma condition d'arrêt. هل condition d'arrêt هذه خذت فري ولا فو حسب رايكم؟ معناها انت حلين الباب يلزم ياخذ فري ولا فو باش انت تقف. فري يلزم ياخذ فري صحيت. لازم ياخذ فري خاطر انت وقفت كي الباب تحل. انت قلت ريبيتي ندور المفتاح jusqu'à la porte s'ouvre. Donc la porte s'ouvre, c'est une condition d'arrêt اللي وقفتني ويلزمها تكون فري باش يتحل. يعني لازمها تكون فري باش انا نقف. دونك لهنا نسميوه structure répétitive à condition d'arrêt. هذا كيما قلت لكم c'est un commentaire ولا c'est une explication مش تابع l'algorithme. Donc انا لهنا باش نستعمل répéter jusqu'à. répéter باش نقرا الان حتى لين الان وقتاش باش نقف انا وقتاش نقول سي بون ما مونونتي ان اي فاليد. كيفاش لازم يكون الان؟ شنو الكونديسيون اللي عطيتها على الان بكري؟ لازم كونديسيون ناتوريل strictement positif. Voilà, strictement positif. Anti-naturel, mais condition. Hein? Voilà, ils ont compte jusqu'à un strictement positif. وهكا نكونوا عملنا السيزي نتاع ان انتي ان strictement positif. فهمتوا الفكره ما ولا ما فهمتوهاش؟ وي نعطيكم une petite application. اي مدام نعطيكم une petite application على الريبيتي جوسكا. كي نقول لك انا سيزير دونك نكبر لهنا سيزير une note comprise entre. احنا كي نقولوا نوت معناها النوت ماهوش تبين قد ايه وقد ايه. نقولوا نوت احنا في السيستم سكولير نتاعنا النوت لازم تكون بين قد ايه وقد ايه. 20 وصفر. مش 20 وصفر، 0 و20. 20. فوالا entre 0 et 20. معناها انا نعنيك نعطيك une note 25 يقبلها ولا ما يقبلهاش؟ لا ما يقبلهاش. وكي نعطيك موان 2 يقبلها ولا ما يقبلهاش؟ نو. دونك كيفاش نخدموها هذيا؟ ريبيتي شنو؟ on va saisir. كيفاش نعملوا سيزي؟ écrire. صحيح écrire. صحيح écrire note égale اي virgule شنو؟ lire note. lire note. وقتاش ما note sera validée؟ jusqu'à صحيح. كيفاش لازمها تكون النوت؟ ان محصورة بين استنى انا الفاريابل نتاعي شنو سميتها؟ نوت. دونك مش ان. دونك جوسكا نوت وين موجودة؟ ما بين الزيرو دونك نورمالمون لو سامبول ابارتيان. نلقاه لحظة بركة ما لوجتش عليه انا الحق. ان شاء الله نلقاه. سامبول كان سينو طاون سامبول. هذا نورمالمون appartient à quel intervalle? 0,20. 0,2.20. Voilà. Bien sûr, une note appartient à l'intervalle 0,20. كنت نجي نكتبها بالطريقة هذه. اش معناها النوت appartient à 0,20؟ معناها نوت supérieur ou égal à قد ايه؟ 0 et note شبيها؟ inférieur ou égal à 20. معناها الزوز كتابات صحيحة بالنسبة للكونديسيون. شكون ما فهمش ريبيتي جوسكا؟ شكون عنده سؤال؟
مدام الفلاش الأخراني شنو قصدوا بيه؟ لحظة بركة هم جيتك. ومادام في حالة شنو ما نخدمو بالريبيتيسيون. باهي الفلاش الأخراني هذا وي معناها نكتب هذه بالنسبة لجوسكا لهنا، ريتا جوسكا هذه وي معناها تكتب هذه أو تكتب هذه سي كيف كيف. معناها هوني كنت نجم تحط نوت appartient à 0,20 والا تحط نوت supérieur ou égal à 0 et نوت inférieur ou égal à 0. خايفة لهنا كانوا تغلطكم الفو هذه. فهمتها ولا؟ وي باهي تري بيان. فما حد آخر سأل سؤال؟ لا مدام سي بون. تري بيان. باهي نرجع للإكزرسيس. دونك هذه ستركتور ريبيتيتيف à condition d'arrêt. من بعد قلت نرجع للإنونسي puis vérifier s'il est parfait. وقلنا un nombre est parfait s'il est égal سامحني à la somme de ses diviseurs sauf lui-même. باهي اش معناها A est un diviseur de B؟ تعرفوا لقيتوا الديف والمود ولا ايه؟ شكون ما قراش الديف والمود؟ باهي اش معناها A est un diviseur et B؟ معناها اش معناها 2 est un diviseur de 6؟ معناها 6 تنجم معناها 6 فوالا 6 تقبل القسمة 2 تقبل القسمة على 6. معناها 6 هكا ولا؟ اي 2 est un diviseur de 6. باهي واش معناها يقبل القسمة؟ معناها الغاست زيرو. صحيح reste ديفيزيون إكليزيون. voilà reste de 6 par 2 égale 0. اثنين يقبل القسمة على كيفاش نقولوا 2 يقبل القسمة على 6 ولا 6 يقبل القسمة على 2؟ 6 يقبل القسمة على 2. باهي donc reste de 6 par 2 égale 0. واش معناها algorithmiquement parlant باسكو نتوما قارين الديف والمود ولا نعمل لكم رابيل عليه؟ شكون يفكر الديف والمود ولا نعمل غبال؟ باهي نعمل غبال ما يصيرش. 12 sur 5 égale قداش؟ 12 على 5 لا 2 لا 2 قداش؟ شكون عنده كالكولاتريس بحداه؟ ولا حتى نتاع التليفون ولا نحل انا نتاع الاورديناتور؟ 2.4 2.4 2.4 دو تيب. تركز قبل ما تتكلم. دو تيب غير صحيح. 12 تيب 5 اش معناها 12 تيب 5؟ معناها 12 على 5 ديفيزيون انتيير. صحيح. قداش تعطيني؟ 2 دو تيب انتي. هذه احنا نقولوا له لو كوشيون. تعطينا الكوشيون دولي بالعربي يتسمى مقسوم تقريبا ولا مقسوم تقريبا. 12 مود 5 خارج القسمة و 12 مود 5 ايجال 2. دائما اكزومبل ماهوش باهي. لحظه ما نحط 13 دي في 5 خير. استني نقول لك 7 باهي برا ما يصيرش. تو نعملوا اكزومبل اخر 12 مود 5 ايجال 2. تو نعاود اكزومبل اخر خاطر لهنا 2 بيتيتر ماهيش واضحه. اش تعطينا؟ دو تيب انتي والباقي هذا شي يسمى سي لو ريست. ناخذ ان اوتر اكزومبل 7 sur 3 ايجال قداش؟ إيجال 2. قال لا مش 2 7 sur 3 7 sur 3 2.33 de type ré. Et 7 div 3 égale
2 2 de type entier. وتوا كي تضرب في 2 في 3 تلقاها قد ايه؟ 6 2 في 3 يساوي قد ايه؟ 6. دونك الغيست من السيت قد ايه؟ 1 دو تيب entier. ما تهمش الديف والمود. Dernier exemple. 6 sur 2 égale قد ايه؟ 6 sur 2 égale à 3. De type لا لا sur كاركتير ليه عاد باش نتغشش توا. هذه تتسمى ديفيزيون خاطر بعد تيسر توا انت حتى في الدنيا كي تقرا في المات يقول لك 6 على توا انسى الانفورماتيك تقول لك 6 على 3 6 على 2 يساوي 3 معناها باش تقول له يا انسامبل زد يا انسامبل ان يا انسامبل اخ ولا دي ولا كيو هذوما لي زونسومبل اللي نعرفوهم في المات فهمتني ما ماكش تجبدوا على الكاركتير دونك هذه نسميوها ديفيزيون غير فهمت دونك لهنا 3 دو كيل تيب هاي غير صحيح معناها هي تظهر اونتي اما راهي هي ريالمون هكا 3.0 معناها حتى كانت راها اونتي راهي دو تيب غير كيما الراسين كاري راسين كاري دو 9 قد ايه 3 دو تيب ب وراسين كاري دو 2 قد ايه 1 حاجه في بالي راسين دو شنو مدام راسين كاري دو 2 1,41 racine carrée de 2 égale 1,41. Le 1,41 هذه de quel type؟ غير. ورacine carrée de 9 égale قد ايه؟ 3 de type غير كيف غير فهمتوا الفكرة؟ معناها في بعض الحالات تنجم تلقى يظهر لك الظاهر انه تيب اونتي اما هو دو تيب ريال. نرجع لهنا. اش معناها؟ نرجع دونك قلنا 2 est un diviseur de 6 معناها reste de 6 par 2 égale à 0. اش معناها هذه؟ كان نرجعوا نحكيو الغوريثميكمون فهمتوا اش معناها ديفيزور شنو اش معناها ريست اعطيني الغوريثميكمون. الغوريثم بي 6 مود 2 صحيح معناها 6 مود 2 égale 0 voilà 6 مود 2 égale 0. هذاك اش معناها ديفيزور. معناها احنا من بعد باش نستعملوا المود مود ولا ديف. نعم مود ولا ديف لا مود والا ديف قلت لي لا الديف ماهيش في صلح لنا خاطر انا المعلومه نتاع الديفيزور مربوطه بالمود ماهيش مربوطه بالديف. داكوردو به نرجع للإنونسي نتاعي. Donc, un nombre est dit parfait s'il est égal à la somme de ses diviseurs sauf lui-même. Donc, أنا لهنا لازم نخرج لي ديفيزور نتاع الان نتاعي لهنا. نرجع هوني للالغوريثم. Donc, أنا بعد après avoir saisi الان باش نخرج لي ديفيزور باش نشوف شنو هما لي ديفيزور نتاع الان وباش نعمل لهم سوم نتاعهم. كيفاش نخرج لي ديفيزور نتاع الان؟ انا كي نقول لك نعطيك 6 شنو هي الفكره؟ بون انتم ماكمش قارينها الستركتور هذايا باهي دون 10 مينوت باش يتقص دونك نعاودوا ندخلوا على نفس اللين. اوكي باهي لهنا الفكره باش نخرجوا لي ديفيزور نتاع الان. انا باش نجم نخرج لي ديفيزور نتاع ان يلزمني نشوف تو لي نومبر اللي موجودين ما بين ال1 والان ونشوف انهم لي ديفيزور. معناها انا كان عندي مثلا ان ايجال 28 مثلا n égale 28 معناه لازم نشوف est-ce que 1 est divisible par est un diviseur de 28 est-ce que 2 est un diviseur de 28 est-ce que 3 est un diviseur de 28 est-ce que 4 est un diviseur de 28 حتى لين نوصل ل 28
ومن بعد اللي نلقاه ديفيزور نجمعهم مع بعضهم. باهي شنو هو الستركتور اللي باش نستعملوها لهنا؟ باش نعاود نفس الاكزامبل بتاع المفتاح بتاع بكري، اما مره هذه انتم عائله متفقين مع بعضكم كي تخرجوا من الدار الناس الكل يدوروا المفتاح كيف دوات. باهي دونك انت كي باش تروح من الليسي وقفت قدام باب الدار، قداش باش تدور؟ اسكو تعرف قداش من مره باش تدور المفتاح ولا ما تعرفش؟ نعرف. تعرف. دونك لهنا وين انا باش نكتب لحظه برك جست سيبوني. اي ديفيزور حبيت دونك هنا تعرف قداش من مره باش تدور المفتاح. دونك لو نومبر دو ريبيتيسيون est connu à l'avance. هذيك علاش لهنا نستعملوا ce qu'on appelle la boucle pour. تقول pour i de 1 à قداش من مرة باش تدور المفتاح؟ 3 faire tourner la clé. Fin pour. فهمنا؟ دونك لهنا اون فا كيفاش utiliser عرفنا اللي هو 28؟ لا هذاك اني قال 28 هذاك اكزامبل حكيت عليه بكري. قلت قبيليك قلت اذا كان انت تحب تحسب وتشوف لي ديفيزور نتاع 28 يلزمك تمشي من 1 لل 28. يلزمك تمشي من 1 à 28 وتبدا تشوف بالكعبه اسكو 1 est diviseur par 28 اسكو 2 est diviseur par 28 اسكو 3 est diviseur par 28 لين تخلط لل 28 واللي تلقاهم دي ديفيزور تجمعهم. ومن بعد باش نحكي لك انا على الستركتور اللي باش نعملوها باش نشوفوا الحكايه هذه تاع حكايه الديفيزور نتاع الان. مشيت جبت حكايه المفتاح وقلتوا لي انتم احنا نعرفوا لو نومبر دو ريبيتيسيون على لافونس اللي هو قداش في الاكزامبل نتاعنا 3 فوا. هذاك الغوريثميكمون بارلون نقولوا نستعملوا لا بوكل pour i de 1 à 3 faire tourner la clé. فهمنا؟ donc في النومبر دو ريبيتيسيون انكونو شنو هي الستركتور اللي نستعملوها؟ c'est répéter jusqu'à. باهي وكي تبدا le nombre de répétitions est connu à l'avance c'est la boucle pour fin pour. donc انا باش نلوج على النومبر دو ديفيزور مثلا نتاع n quel que soit n égale à 28 ولا n égale à 50 ولا n égale à 6. donc je dois parcourir tous les nombres من 1 حتى تكشي لك ال n. donc انا باش نفسخ هذايا باش ما تغلطكمش من بعد ونرجع للالغوريثم تاعي. دونك لهنا شنو باش نستعمل؟ باش نستعمل لا ستركتور itérative complète اللي هي لا بوكل بور. شو نقول دونك هنا؟ pour i منين باش نبدا انا نحسب لي ديفيزور؟ انا كيبدا عندي n égale 6 ولا n égale 50 ولا n égale 100 لي ديفيزور منين باش نبدا نحسبها؟ من 1 صحيت. وين باش نقف؟ في نفسه هو. في نفسه هو فاخ. وعندي لهنا فان فور. باهي توا انا باش نشوف لي ديفيزور كيفاش نقول هما لي ديفيزور منين باش نلقاهم؟ وين موجودين؟ في أنا بارتي من comprise entre 1 et n. Très bien, les diviseurs sont compris entre 1 et n. هذاك علاش أنا لهنا شنو نقول؟ باهي
وإحنا العدد اللي موجود في الديفيزور نتاعو شنو هو الان. كيفاش نقول ولي فالور كومبري entre les valeurs comprises entre 1 et n في أنا variable موجودين في الإي. ريت كي تقول pour i de 1 à n faire تقول لهنا مثلا تقول لهنا pour i de 1 à n faire أول فالور نتاع i هي 1. من الأول الإي تاخد 1 ومن بعد الإي تاخد 2 ومن بعد الإي تاخد 3 من بعد الإي تاخد 4 من بعد الإي تاخد 5 لين دخلت للإي إيجال 1. واضحة الفكرة ولا؟ وي مدام. باهي دونك أنا لهنا اللي ما يفهمش يقول لي مدام ما فهمش، يوقفني يقول لي مدام ما فهمتش. باهي دونك أنا لهنا شنو باش نعمل؟ باش ناخذ الان هذه وباش نشوف انهم parmi لي اي اللي هما يمشيو من الان للان peut être considéré comme un diviseur. هي اول فالور نتاع اي قد ايه قلنا؟ 1. كيفاش نعرف ان الان ديفيزور نتاع ان؟ شنو لازمني نعمل؟ لازمني نقسمها على ما نقولش نقسمها على، ما تعلمنا المود تكنيك. مود شنو؟ مود 1 والان في انا فاريابل موجوده في الاي. دونك نعمل ان مود اي خاطر اي. دونك هو شنو باش يعمل لك؟ باش يعمل لك ان مود 1 بعد ان مود 2 بعد ان مود 3 بعد ان مود 4 بعد ان مود 5 اللي دخلت الان مود 1. لازمني نلقى الغاست زيرو. صحيح. دونك ايجال 0. دونك وقت اللي كنقول وقت اللي معناه هوني سي لي ستركتور كونديسيونيل. دونك ما نقدرش نحكي شويه على ستركتور كونديسيونيل. ستركتور كونديسيونيل اللي هي سي condition alors traitement 1. Donc si condition 1 alors traitement 1, sinon traitement 2. ainsi وساعات نستحقوا si condition 1 alors traitement 1 fin si معناها ساعات ما نستحقوش للسينون، وساعات si condition 1 alors traitement 1 sinon si condition 2 alors traitement 2 sinon si condition 3 alors traitement 3 ainsi de suite. معناها فما plusieurs فما بالنسبه للستركتور كونديسيونيل فما ستركتور كونديسيونيل simple forme, une structure conditionnelle simple, forme réduite, une structure conditionnelle simple, forme alternative, ou une structure conditionnelle généralisée. فما برشا انواع. باهي مش كافيين الوقت تو نشوفوهم الكل. نخليو خاطر نحب نخلي شويه وقت باش نخدموا ليكزرسيس في البايثون. باهي نكمل. دونك لهنا عندنا سي. اش معناها سي لهنا؟ وقت اللي ان مود اي إيجال 0. إيش معناها n مود e إيجال؟ باهي دونك لهنا خلطنا سي n مود e معناها إذا كان ال e هذيك اللي تاخذ اون فالور من 1 لل n est un diviseur de n. alors شنو باش نعمل n؟ alors شنو باش نعمل؟ باش نعمل n الفكرة إني باش نعمل لا سوم دي ديفيزور باش نجمعهم. أنا الديفيزور نتاعي وين موجودين؟ في أنا فاريابل إي في الإي. صحيح. يلزمني نعمل اون اوتر فاريابل اسمها اس. شنو هو ليليمون نوتر نتاع السوم؟ معناها انهم العدد زيرو. صحيح. وليليمون نوتر نتاع البرودوي قداش؟ 1. تري بيان. دونك من الأول باش ناخذ اون فاريابل اس
نحط فيها صفر. هذه احنا نسميوها انيسياليزاسيون، معناها من الاول باش ناخذ الاس نحط فيها صفر، ناخذ الفاريابل اس نحط فيها صفر، ومن بعد شو نقول؟ وين نلقى ان ديفيزور؟ انا كي نلقى ان ممكن نلقى ان مود اي ايكال زيرو، واش معناها؟ معناها اي est un diviseur de n. الوغ شنو نعمل؟ الاس باش نحط فيها اس باش نزيدها زيرو. لا مش زيرو، عاد اس غوسوا اس بلس زيرو ماشي اي صحيح، اس غوسوا اس بلس اي، معناها انا من الاول الاس نحط فيها زيرو ونقول له وين تلقى ان ديفيزور اللي هو اسمه اي زيده لي للاس، ونجي له واذا كان الاي تبدا ماهيش ديفيزور نتاع الان نعمل شي حاجه؟ لا خاطر نعمل حاجتي شيء. دونك نعمل ان سي لهنا، سي ما غير سينو، ما نستحقش السينو. باهي شكون عنده سؤال بالنسبه للنيفو هذايا؟ ما يصيرش يعني نعرف او نقول لكم في بالي راهو اللي انتم حطيت لكم برشا بوكو دو نوسيون فرد حصه، هذا بريس بروغرام عام كامل راه باش يبدا في بالكم. ما انا بما اني سالتكم وقلتوا لي معناها ما عطيتونيش كما نقولوا احنا بالضبط شنو عشان تحبوني نركز لكم، دونك وليت اخترت كيك اكزرسيس او كيف. اما هو راه هذايا بروغرام عام كامل، معناها انتم بروغرام عام كامل باش تقراو ستركتور كونديسيونيل، باش تقراو ستركتور ايتيراتيف كومبليت، باش تقراو ستركتور ايتيراتيف ا كونديسيون داري، باش تقراو لي شين دو كاركتير، باش تقراو لي ريال، باش تقراو لي زونتي، وان شاء الله بطبيعه الحال كان الامور مشات لاباس. بيان سور هذايا راني نحكي لكم على بروغرام نتاع اذا كان مشيت فيما كورونا، راه مش بروغرام نتاع نهار بعد نهار، بروغرام نهار بعد نهار كي ناخذوا نكملوا ستركتور كونديسيونيل ومعاها شويه ستركتور ايتيراتيف ولا كومبليت نسميوه سلكناه. اما هذا بروغرام الدوزيام اني باش تعرف اللي معناه انتم عام الجاي كي باش تقراو تروازيام اني نورمالمون هذا سوبوزي تعرفوه ولا باش يعاودوه عام الجاي، حسيت ربي يفرج وقتها. على كل حال باهي شكون عنده سؤال اسو نيفو لهنا؟ لا والله فهمت انا مدام صح. عايش شكون اذا كان عندكم سؤال تفضل. باش نعمل لكم سكون ابيل اكزيكسيون مانيويل، باش ناخذ انا البارتي هذه باش نفسر لكم باش نعمل لكم سكون ابيل اكزيكسيون مانيويل. قولوا لي ايش معناها اكزيكسيون مانيويل؟ معناها سكون ابيل احنا تورناج على مان. تورناج على مان معناها باش ندور البروغرام اكزيكسيون مانيويل. انا هذه عندي انا من الاول نهبط دوك باش نجي نخدم مرتاحه. انا مثلا باش ناخذ ان ايكال 6 n égale 6. هذا الان الاكزامبل اللي باش ندور عليه البروغرام. من الاول الاس قداش فيه؟ اس حطيت فيه انا من الاول اس غوسوا قديه؟ قاعدين تشوفوا في الاكران الاس بلس اي. لا من الاول بالكل من الاول زيرو. من بعد دخلت في وسط البوكل الاي باش تاخذ فالور منين اي 2 منين؟ اول فالور نتاع اي قد ايه؟ اي 2 1. اخر فالور نتاع اي قد ايه؟ ان. وانا الان قلت قد ايه في الاكزامبل؟ قد ايه خديت ان؟ 6. باهي سي ان مود اي الان نتاعي دونك اول فالور نتاع اي قداش قلنا؟ ان مود 6 الان نتاعي قد ايه؟ 6 مود اي الاي قد ايه؟ الاولانيه اما هي دي ما باش تتبدل. اي خلينا في الاولى 6 مود 1 يقال قد ايه؟ 0. دونك الاس اللي هي فيها قد ايه قلنا؟ قداش فيها الاس؟ اس بلس اي قداش فيها؟ قداش كان فيها؟ 0.
بلوس قداش نزيدوها الاي قداش فيها 1 0 بلس 1 قداش تعطينا 1 الاي الفالور الثاني نتاع اي قد ايه 2 2 6 مود 2 ايكال قد ايه 0 0 الاس كان فيها قد ايه قداش اخر اس قد ايه اخر اس 1 plus 2 1 بلس 2 تعطينا 3 3 الاي ايكال قد ايه 3 3 6 مود 3 ايكال قد ايه 0 الاس باش نعطيوها الاس القديمه قد ايه 3 plus 3 3 بلس 3 تعطينا قد ايه 6 6 اي ايكال 4 6 مود 4 ايكال قد ايه 1 2 2 دونك نحسبوا الاس ولا ما نحسبوش ما حسبوش دونك والاس تقعد فيها قد ايه 6 6 اي ايكال 5 6 مود 5 ايكال قد ايه 1 نعم نحسبوا الاس ولا ما نحسبوش لا ما نحسبوش تاخد نفس دونك الاس تقعد فيها 6 و اي ايكال 6 قد ايه دونك اي ايكال 6 6 مود 6 ايكال قد ايه 0 0 و اس تاخد قد ايه 12 صحيح 6 بلس 6 ايكال 12 فهمتوا كيفاش تصير ليكزيكسيون مانيويل ولا ايه؟ وي اما مادام نقعدوا نعملوا معناها كان جانا عدد كبير مثال شنو نقعدوا نعملوا ليه مو انت كي انت كي باش تجرب ريت انا كي خديت البروغرام هذا انا كي باش اذا كان باش نجرب وحدي باش ناخذ عدد صغير واذا كان البروف تنجم ساعات تعطيك الجوريثم هكا وتقول لك اعمل لي اكزيكسيون مانيويل باش تعطيك عدد صغير يعني احنا كي نجربوا بعدد صغير راه نفهموا البرانسيب بعدد صغير فهمت واضح ولا ايه؟ نعرف تسمعوا فيا فهمتني ولا ما انا ما نجربش بعدد كبير انا ما نجمش نحط ان ايكال 100 فهمتني ناخذ حاجه نعرف روحي نكمل بها فيزا باهي لهنا عندنا غلطه صغيره بقى شنو هي المشكله لهنا لحظه بركه لهنا في الاخر بكل احنا اش معنى قلنا ان نومبر بارفي اش معناه سي اي تيغال على اي لازم ما نحطوش السيس صحيح سوف الويمام معناها احنا عندنا هذه زايده مثال قلني بالطبيعه عندنا هذه زايده احنا نورمالمون وين نقفوا وين في الكات لا مش في الكات في 3 ولا شنو في 3 باهي شنو هي علاقه التروا بالسيس والا بلغه اخرى شنو هو اكبر كي ناخذوا عدد ان شنو هو اكبر ديفيزور لك الان سوف الويمام كان نروح هوني تروا اما نحكي بصفه عامه انا كي ناخذ 100 مثلا شنو هو اكبر ديفيزور لل100 نصها صحيح نصها فوالا نصها معناه نورمالمون انا هذا ما نوصلوش هاني جو في لو باغي كي تقول لي نصها معناها انا هنا نورمالمون ما نقفش فين ولا وين نقف كيفاش نقول نصها في 3 اي لا اما انا في السيس نصها 3 وال100 نصها 50 وال70 نصها 35 والان نصها قد ايه عطيت لكم المعلومه بكري راه شنو باش نستعملوا لهنا باش نلقاو النص مادام ان تكلم يسير كيفاش تلقى نص ان ديفيزيون اي ولا نكتب هكا ديفيزيون اي ولا مود اي لا ماناش نتقزوا راهو بشوي الصن نصها قد ايه شطرها نص سي لا مواتي كي نقول نصها نقصد شطرها نقصد لا مواتي كيفاش تلقى 50 انت على 2 على 2 دونك كيفاش تقول لي ديفيزيون اي
دونك على قداش تقسم؟ ديفيزيون 2 معناها. نعاود نكتب ديفيزيون 2. ما تقوليش ديفيزيون 2، احكي دونك كيفاش نعمل؟ شنو هي كيفاش ديفيزيون معناها؟ ما فهمتش. مع في سور قداش؟ لا هذيك مادام اكل هاي هات نهبط ديف. صحيت، سي بلوتو ان ديف سي با ان سور. ديف مش سور. علاش ديف؟ هنا سي ان ديف. على خاطر ريت الكونتور هذايا الاي، ريت كي نحسبو اي الاي هذيك من بعد كي باش نعملو تي دي او اي لهنا. دونك اوبجي تيب الاي هذيك لازمها تكون دو تيب اونتي. تقول لي كي تو اونتي اي ان غيال هكا ولا هذا اش قلت لكم انا بكري. اما المشكله لهنا علاش ما تنجمش تكون لهنا الاي؟ انت تقولي لهنا نحط الاي اونتي والا غيال. احنا قلنا اللي تو اونتي اي ان غيال، صحيح ولا؟ ما علاش تجي توا تقول لي ليه لازمك تحطها اونتي ما تحطيهاش ريال؟ على خاطر شنو نقول توا احنا لما حاله فيزا ما نحبش ناخذ برشا وقت. باهي كي نقول انا اي دو تيب اونتي واحد، شنو يجي من بعدها؟ اثنين، شنو يجي من بعدها؟ ثلاثة، شنو يجي من بعدها؟ أربعة، انسي دو سويت. وكي نقول اي دو تيب ريال واحد اللي بعد بعد الواحد فاصل الواحد ما هي 1.0 ولا شنو يجي بعد الواحد فاصل صفر؟ لحظة بقى 1.1 ومن بعد 1.1 ولا 1.12 1 شنو؟ صحيت يظل لي فهمتني انت يا اخي 1.0 وش هي بينا 1.00 ما تقوليش لهنا 1.10 1.01 وي مش هي بيدا 1. ثانية لحظة بركة هذه 1.00 هنا دقيقة بركة صفر فوالا مش هي بيدا هذه 1.00 مالا هاي زاد اللي من بعدها باش يجي 1.001. إذا ان غيال قداش عنده من سكسيسور؟ هنا 1.0 استني نحن بركة 1.0 هذه 1 فاصل لحظة بركة باش نصلح هذه 1.00 جينا 1.01 وهذه 1.00 هكا جينا هكا فوالا. باهي دونك ان غيال a plusieurs successeurs. Un entier قداش من successeur؟ seul واحد برك. Voilà, un entier a un seul successeur et un seul prédécesseur. prédécesseur معناه هو اللي قبله. ولهنا a plusieurs successeurs et plusieurs prédécesseurs. هذاك علاش الكونتور هذا العداد هذا الاي يلزم يكون دو تيب اونتي خاطر كان نحطو دو تيب ريال هكاك باش تولي لهنا ما بين الان والان قداش عندنا من فالور. كي انا مثلا ناخذ الان ايكال 6 ونعمل 6 ديف 2 6 ديف 2 ايكال قداش؟ 3 معناها انا كي نقول اي دو تيب اونتي شنو لي فالور اللي باش ناخذهم من اي؟ 1 و 2 و 3 هكا ولا؟ كي نقول الاي دو تيب ريال قداش عندي من فالور ما بين ال 1 و 3؟ انفينيتي هذاك علاش اوبليغاتوارمون الاي تكون لازم تكون دو تيب اونتي. واضح مدام. تري بيان. باهي توا لهنا خلط
حسبت الاس لا سوم دي ديفيزور سوف لوي-même. توا كيفاش باش نقول بارفي؟ انا وقت شو نقول بارفي؟ قلت si e égale à la somme de ses diviseurs sauf lui-même. Un nombre est dit parfait. انا الفاريابل نتاعي اللي نتستي فيها بارفي ولا شو اسمه؟ الان ولا الان صحيح. وانا الفاريابل اللي فيها السوم؟ اي لا الاس الاس. دونك شو نقول له؟ سي شو تستي؟ سي شنو؟ اس ايجال ان. صحيح. سي اس ايجال ان alors parfait ولا مش parfait؟ parfait. alors écrire parfait. شكون تستي انا في الان ان فيرغول parfait. sinon non parfait. n est parfait. Sinon, écrire n est non parfait. Voilà. Ainsi. علاش قلت لكم فما برشا انواع في السي. مثلا هذه structure conditionnelle simple forme réduite وهذه structure conditionnelle simple forme alternative. خاطر هذه فيها السي alors ainsi وهذه فيها si alors sinon ainsi. نكملوا بالتي دي او. دونك عندي لهنا في التي دي او حطيت الاي. نبدا من الفوق. استناني. هذايا خاطر نتاع ليكزيكسيون مانيوال. دونك باش هذايا باش نطلعوا الفوق. لحظه بركه. كونترول اكس خاطر هذاك تابع ليكزيكسيون مانيوال. دونك نرجع للالغوريثم نتاعي الفوق بالكل. هاو فوالا خير. هذايا الالغوريثم هاو باش نحطو في دون ان كادر. باقي الكل دي زيكسبليكاسيون. نرجع للتي دي او توا. دونك في التي دي او شنو عندنا؟ الاي والاس والان. الاي والاس والان صحيح. دونك لهنا باش نهز التي دي او هذا كونترول اكس نحطو تحت الالغوريثم. الاي والاس اس دو تيب entier. واش عندنا اخر؟ الان دو تيب entier زاد. فوالا هذايا سي لو تي دي او. تي دي او. Est-ce que vous avez des questions à ce niveau? Non, ça va beaucoup. Très bien. باهي توا ديجا الخمسة غير ربعة. أو عندكم قالوا قالت لي زميلتكم عندكم سيونس نتاع السيونس من بعد. دونك نخليكم ترتاحوا شوية. إن شاء الله تكون الحصة أفادتكم. كان عندكم أي سؤال توا اسألوني ميساج. مرحبا بأسئلتكم. والله يعطيك الصحة مدام. كنت مانيش فهمتهم هذا بجملة. ميساج باش نقول لك راهو لانفورماتيك اللي يفو البراتيك. راه نصيحة ليكم. استغلوا الايامات اللي كي تقراو نهار بعد نهار. شوفوا استغلوا العطله هذه. استغلوا كي تقراو نهار بعد نهار. ما تبخلوش. راهو كي تبخلوا ريت المخ يجمد. انا نقري فيهم توا التلامذه مثلا جاوني سني توا سيميسيونس ils n'ont pas profité عملوا ني دي فاكونس ديتي ني دي كونفينمون. ما تستسهلوش الراحه. واضح؟ خاطر عمي جاي انا كي جاوني تروازيام اني يعطيني انا الوزاره تهبط لي بروغرام باغ اكزومبل تهبط لي برنامج. مانيش نقعد نلوج انا على زميلي قرا ولا ما قراش ولا غاب ولا ما غابش. راه انا بيتي عندي برنامج مربوطه به. دونك استغلوا الراحه. وان شاء الله ربي يرفع علينا البلاء والوباء. مادام عندكم طريق صحيح مادام حتى كان ما فماش لي روجيستر نمشيو اقراو. فوزيت ماجور تبارك الله عمركم 16 سنه و15 و16 ويمكن راكم فما شكون داخل في 17. مش هو الروجيستر اللي باش يخليكم تمشيو تقراو ولا ما يخليكمش تمشيو تقراو. هذوك الناس مضربين على رواحهم. ربي معاهم. هما مضربين على رواحهم وبشهريتهم امورهم واضحه.
فهمتوني؟ واللي هما بشهريتهم امورهم واضحه، حتى كان قصوهم من الشهر هذايا الشهر الجاي تجيهم شهريه كامله. اما انتم مستقبلكم ماكمش صغار باش تمشيو باش بطاقه حضور ولا بريزونس تخليكم تحضروا ولا ما تحضروش. فهمتوني؟ عايشكم. وي مدام والله عايشك. ما غير مزيان. اي بالتوفيق للجميع، ان شاء الله نشوفكم مره اخرى في ساعه خير. مدام بالله ما تنسيش تبعث لي الفيديو، خاطر برشا طلبوني قالوا لي على التسجيل والكل. معايا نور معايا ولا؟ اي مدام. نور اتو تو سويت قدرة ربي دوب ما نسكر نبعث لك الفيشي هذايا وورد ونبعث لك البايثون. باهي قدرة ربي. واليوتيوب بيسكو كل مره صار قصاص، دونك جي 3 فيديو نلمهم مع بعضهم ونهبطهم على الشين يوتيوب ونبعث لك اللين. اوكي مدام ان شاء الله. ما غير مزيان. بون كوراج في الامان. على خير. على خير. سلامة. لا في المدى.